هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الدليل التقني سنتناول كيفية تغيير كابل جهاز الثيرموميكس TM 21 خطوة بخطوة. إذا كان لديك مشكلة في كابل الجهاز فلا داعي للقلق، فإليك الطريقة الصحيحة لإصلاحه. الخطوة 1: التحضير للأدوات. قبل البدء تأكد من أنك تمتلك الأدوات اللازمة. ستحتاج إلى مفك براغي وكابل بديل وقناع واق وقفازات. الخطوة 2: فصل الجهاز عن الكهرباء. قبل أي شيء تأكد من فصل الجهاز عن مصدر الكهرباء لتجنب أي مخاطر. الخطوة 3: فتح الغلاف الخارجي. استخدم مفك البراغي لفك البراغي التي تثبت الغلاف الخارجي. تأكد من الاحتفاظ بالبراغي في مكان آمن. الخطوة 4: تحديد موقع الكابل المعطوب. بعد فتح الغلاف ستتمكن من رؤية الكابل. تحقق من أي علامات تلف أو احتراق على الكابل. الخطوة 5: إزالة الكابل القديم. قم بفصل الكابل المعطوب عن اللوحة الأم للجهاز. احرص على عدم إتلاف أي مكونات أخرى أثناء هذه العملية. الخطوة 6: تركيب الكابل الجديد. قم بتوصيل الكابل الجديد بنفس الطريقة التي تم بها توصيل الكابل القديم. تأكد من أن جميع التوصيلات محكمة. الخطوة 7: إعادة تجميع الجهاز. بعد الانتهاء من تركيب الكابل الجديد قم بإعادة تركيب الغلاف الخارجي وثبت البراغي بإحكام. الخطوة 8: اختبار الجهاز. بعد إعادة تجميع الجهاز قم بتوصيله بمصدر الكهرباء واختبره للتأكد من أن كل شيء يعمل بشكل جيد. إذا كنت غير متأكد من قدرتك على إجراء هذا الإصلاح بنفسك يمكنك الاستفادة من خدمتنا للتشخيص المجاني. سنقوم بزيارة منزلك لتحديد المشكلة بدقة. بعد التشخيص سنقدم لك تقديرا للتكلفة قبل البدء في أي إصلاحات. إن الاهتمام بكابل جهاز الثيرموميكس TM 21 الخاص بك سيضمن له عمرا أطول وأداء أفضل. إذا كنت بحاجة إلى مساعدة إضافية لا تتردد في التواصل معنا. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.